أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريقا منهم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أوكلما عاهدوا عاهدوا أوكلما عاهدوا عهدا نبذ نبذه نبذه فقري فريق منهم. أوكلما أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أوكلما عاهد عاهدوا أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. أوكلما عاهدوا عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. بل أكثرهم لا يؤمنون. بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب. ن- نبذ ف- نبذ نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب. كتاب الله وراء ظهورهم. كتاب الله وراء ظهورهم. كتاب الله وراء ظهورهم. كتاب الله وراء
ظهورهم وراء ظهورهم وراء ظهورهم كتاب الله وراء ظهورهم كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. كأنهم لا يعلمون. दोबारा शुरू से पढ़िए. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ أوكلما عاهدوا أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. بل أكثر بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. كأنهم لا يعلمون.